بسم الله الرحمن الرحيم. يا أول يا آخر أعوذ بعزة الله. يا حليم يا كريم أعوذ بعزة الله. يا حكيم يا قديم أعوذ بعزة الله. يا معيد يا مبيد أعوذ بعزة الله. يا ظاهر يا باطن أعوذ بعزة الله. يا طاهر يا مطهر أعوذ بعزة الله. يا حنان يا منان أعوذ بعزة الله. يا محمود يا معبود أعوذ بعزة الله. يا قاضي يا عادل أعوذ بعزة الله. يا مفتح الأبواب أعوذ بعزة الله. يا متكرم يا متفرد أعوذ بعزة الله. يا مسبب الأسباب أعوذ بعزة الله. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. سبحان ذي الملك والملكوت، سبحان ذي العز والجبروت، سبحان الحي الذي لا يموت، سبحان القائم الدائم، سبحان الله الحي القيوم. أعوذ بعزة الله وأعوذ بقدرة الله وأعوذ بمغفرة الله وأعوذ برحمة الله وأعوذ بسلطان الله الذي هو على كل شيء قدير. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. قل من يرزقكم من السماء والأرض أم من يملك السمع والأبصار ومن يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ومن يدبر الأمر فسيقولون الله فقل أفلا تتقون. ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا. اللهم عافني في جسدي وعافني في بصري واجعله الوارث مني. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم، والحمد لله رب العالمين. اللهم اجعلني فرجا ومخرجا وارزقني خير من حيث أحتسب ومن حيث لا أحتسب بحق محمد وآل محمد. يا أول يا آخر أعوذ بعزة الله.
حليم يا كريم أعوذ بعزة الله. يا حكيم يا قديم أعوذ بعزة الله. يا معيد يا مبيد أعوذ بعزة الله. يا ظاهر يا باطن أعوذ بعزة الله. يا طاهر يا مطهر أعوذ بعزة الله. يا حنان يا منان أعوذ بعزة الله. يا محمود يا معبود أعوذ بعزة الله. يا قاضي يا عادل أعوذ بعزة الله. يا مفتح الأبواب أعوذ بعزة الله. يا متكرم يا متفرد أعوذ بعزة الله. يا مسبب الأسباب أعوذ بعزة الله. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سبحان ذي الملك والملكوت سبحان ذي العز والجبروت سبحان الحي الذي لا يموت سبحان القائم الدائم سبحان الله الحي القيوم. أعوذ بعزة الله وأعوذ بقدرة الله وأعوذ بمغفرة الله وأعوذ برحمة الله وأعوذ بسلطان الله الذي هو على كل شيء قدير. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. قل من يرزقكم من السماء والأرض أم من يملك السمع والأبصار ومن يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ومن يدبر الأمر فسيقولون الله فقل أفلا تتقون. ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا. اللهم عافني في جسدي وعافني في بصري واجعله الوارث مني. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين. اللهم اجعلني فرجا ومخرجا وارزقني خير من حيث أحتسب ومن حيث لا أحتسب بحق محمد وآل محمد.